Welcome to channel. By car. السلام عليكم ومرحبا بكم معنا. كيف ما تعودتوا علينا 3 fois par semaine كنديروا لايف ديال لا مارك سكودا. 3 المرات في السيمانه. عندنا دي فوا كنديروا ليندي ميركودي اي فوندردي باش كنهضروا لكم على لي موديل نتوما اللي كتختاروا في لاباج فيسبوك، نهضروا لكم على الجديد ديال لا مارك سكودا ونجاوبوا على كاع التساؤلات ديالكم، وبيان سور نوريكم حتى لي نوفو موديل اللي اليوم انكور اون فوا غادي نوريكم ان نوفو موديل اللي ديجا وريتو لكم في ان اوت لايف، ولكن اليوم غادي نوريكم اون اوت فينيسيون اللي هي كاميك ستيل كاميك انترميديير. بالنسبه لي شوروم ديالنا ساشي كو انا لي شوروم ديالنا حالين. بالنسبه لي شوروم سور كازابلانكا كاينين جوج، واحد في بولفار رحال مسكيني وواحد في بولفار مولاي سليمان، وبيان سور كاينين لي شوروم في لي زوتر فيل لي غراند فيل ماروكان بحال كازا بحال غابه جديده طنجه مراكش اكادير فاس مكناس. كاع لي غراند فيل ماروكان غتلقاو فيهم لي شوروم ديالنا ديال سكودا. بالنسبه لي زوغير كنحلو من 8 ونص حتى 6 ونص، نون ستوب طوط لا جورني من 8 ونص حتى 6 ونص. وبالنسبه لي كليون ديالنا اللي غادي يبغيو لو اس ا في ساشيكو حتى هو حل من نهار الاثنين حتى نهار الجمعه، من 7 ونص الصباح حتى ل 6 ونص، دو 7h30 جوسكا 18h30. ضروري خص يكون عندكم الموعد. باش تاخذوا هذا الموعد خصكم تتصلوا بهذا النيميرو التليفون اللي هو 05 20 00 6201 05 20 00 6201 باش تاخذوا الموعد ديالكم، ولا باغ ايميل عبر البريد الالكتروني rdv.sav@skoda.com rdv.sav@skoda.com. هذا بالنسبه لي زوفيرتور ديال لي شوروم. بالنسبه لا مارك نديروا ان بوتي رابيل بالنسبه للناس اللي اول مره غادي يشوفوا لو لايف ديال لا مارك سكودا. خصكم تعرفوا بان سكودا سي اون مارك اللي تري اونسيان اللي الا ايتي راشتي بار لو جروب فولكسواغن من اواخر ديال التسعينات. دوبوي كنستافدوا من لا تكنولوجي الماند، من لي بلاتفورم ديال فولكسواغن، من لو ديزاين اوسي اللي كيف ما غادي تلاحظوا معنا في لا مارك سكودا كاع لي موديل تبدلوا لهم لي ديزاين و لي موديل زعما اكطوالمون عندنا كو لي موديل غو ستيلي. اي اوسي عندنا دي نوفو موديل اللي غادي نوريهم لكم. اي بالنسبه لا غام ديالنا غادي تلقاو على حسب كل واحد شنو غادي يبغي. اللي بغى اون بيتيت فاتور اون سيتادين غادي ياخذ لا فابيا، كاينه لو بيست سيلر ديالنا اللي هي لوكتافيا، كاينه لو 4x4 لو كوجاك لو 4 لو كاروك، كاين دابا اكطوالمون لي نوفوتي اللي هي سكالا او لو كاميك اللي هو لو كروسوفر سيتادان ديال لي نوفوتي اللي دخلوا عندنا هاد لو موا المغرب. بالنسبه لهاد لو لايف غادي نتكلموا على لو كاميك ستيل. بيان سور كاع الناس اللي عندهم تساؤلات على قبل لو كاميك مرحبا بكم، جو سوي لا بور ريبوندر ا توت لي كيسيون. وبالنسبه للناس اللي غيكون عندهم تساؤلات على دوطخ موديل يخليو لينا لي كوردوني باش نتصلوا بهم، ولا يتفرجوا في لي لايف اللي سون توجور انريجستري. ديما كنقولها لكم كاع لي لايف كاينين في لاباج فيسبوك، غير رجعوا ليهم غتلقاو كاع المعلومات في كاع لي في توت لي فينيسيون اي تو لي موديل كونفوندو. بالنسبه لو كاميك لا موتوريزاسيون ديالها c'est un 1.6 qui développe 95 chevaux, donc 1 litre 6 TDI qui développe 95 chevaux, donc c'est un diesel. Puis une boîte manuelle à 5 rapports, donc boîte manuelle 5 ديال les rapports, ou 4 cylindres.
دونك بالنسبه للخيل دونك فيه 6 الخيل ستادير الضريبه 750 درهم. وبالنسبه لا كونسوماسيون بالنسبه لخارج المدينه ولا في المدينه دونك اون كونسوماسيون ميكس عندنا دو 4.5 لتر او 100 4.5%. دونك 4.5 لتر او 100 pour une 1.6 vraiment c'est très correct et consomme rien du tout. بالنسبه لهاد لو كروسوفر خصكم تعرفوا بان كيستافد حتى هو من لا بلاتفورم ام كيو بي. هاد لا بلاتفورم اللي كتعطينا بزاف ديال لي زافونتاج منهم ليسباس منهم لو كونفور لي زونس ديال لا كوندويت et en plus de ça pardon il réduit la consommation ديال le véhicule. donc bien sûr le Kamiq فيه la plateforme MQB. بالنسبه للا لونغور ديال هاد لو véhicule c'est un 4 متر 24 دونك 4 متر و 24 بالنسبه للا لونغور ديال لو Kamiq. و بيان سور غادي نلقاو فيه حتى هما بزاف ديال لي زوبسيون هادشي ا بارتير دو لونتري دو غام ولي سيمبليك ليفل اللي متواجدين في كاع لي موديل ديال لا مارك سكودا. دونك بالنسبه لهاد لو موديل لو Kamiq اللي نعاود نقول لا موتوريزاسيون ديالو اللي هو 1.6 TDI 95 chevaux. دونك فيه 3 ديال لي فينيسيون بثلاثه بيهم سي دي بواط مانويل. دونك بثلاثه بيهم سي دي بواط مانويل. وبالنسبه لي زوبسيون غادي تلقاو فيهم بزاف لي زوبسيون من لونتري دو غام. غتلقاو لي جونطون الومنيوم، غتلقاو ليكران تاكتيل، غتلقاو البلوتوث، غادي تلقاو لو ديماراج سون كلي، غادي تلقاو لا كاميرا دو ريكول. هادشي كامل ا بارتير دو لونتري دو غام. vous n'êtes pas obligé d'acheter la toute option pour avoir ce genre d'option. وما نساوش اللي ضروري وهادشي تعودتوا عليه معنا هو ان لي سيستيم دو سيكوريتي اي لي زيرباك كاينين حتى هما ا بارتير دو لونتري دو غام بحال لا بي اس لي ام كي بي لو اس سي. هادشي كامل كاين من لونتري دو غام. دونك هذا بالنسبه لو Kamiq. وبالنسبه لا غارونتي دونك 3 ans و 100 000 كيلومتر 3 سنين ولا 100,000 كيلومتر. دونك من غير لي نوفوتي اللي عندنا دابا في لا مارك سكودا لي نوفو موديل اللي خرجوا عندنا هاد الشهر en plus de ça عندنا ان كريدي اللي très intéressant avec un taux préférentiel. donc بالنسبه لو coût global كيكون vraiment très intéressant et en plus de ça on offre un différé de 6 mois. c'est-à-dire الطوموبيله ديالك كتشريها لو mois 6 وما تقدر تخلصها حتى جانفي 2021. دونك عندك ديما الفرق ديال 6 شهور. مثلا خديتها في شهر 7 ما غتخلصها حتى لشهر 2 2021. ديما عندك ان ديفيري دو 6 mois وهذا لو ديفيري ما كيتزاد عليك حتى شي درهم. دونك 0 درهم aucun frais pardon ما كيتزاد. دونك هذا بالنسبه لو كريدي اللي كاين اكطويلمون. وبالنسبه للناس اللي بغيو يعرفوا بلوس دو ديتاي على لو كريدي ولا بغاو نديروا لهم دي سيمولاسيون يصيفطوا لينا جوست لو نيميرو دو تليفون ولا ليميل ديالهم باش نصيفطوا لهم لا سيمولاسيون اللي غيبغيو selon l'apport ديالهم و selon la durée de crédit et aussi la finition choisie. حيت bien sûr les 3 finitions كل وحده عندها لو بري ديالها selon les options حيت كل فينيسيون عندها لي زوبسيون ديالها. دونك هذا بالنسبه لي زوبسيون. الوغ نشوفوا لي كيسيون ديالكم باش نشوفوا لي كيسيون باش نجاوبوا عليهم. الوغ عندي هنايا سي مترجي مهدي كيقول لي شرحي لنا الكريدي. الوغ سي مترجي نعاود نشرح لك. بالنسبه لو كريدي انت غادي تختار اش من فينيسيون بغيتي. مثلا لو Kamiq الا سوا ديزون اختاريتي معنا لو موديل Kamiq اللي كنهضروا عليه اوجوردي عندنا فيه 3 فينيسيون. دونك 3 ديال لي فينيسيون دونك اليغانس ستيل اي اديسيون سبور. اون فوا غتختار لا فينيسيون اللي بغيتي غتقول لنا مثلا شحال بغيتي تسبق شحال التسبيق اللي بغيتي تعطي والمده اللي بغيتي تدير بها الكريدي. وحنا غادي نصيفطوا لك اون سيمولاسيون. ومثلا بغيتي اوسي دير لو ديفيري ديال 6 شهور اللي حتى هو ما كنخلصوا عليه اوكان درهم اوكان فري سوبليمونتير. تمشي تاخذ لا فواتور ديالك من دابا وما تقدر تخلصها حتى جانفي 2021. دونك 6 شهور ديال الفرق. وبيان سور هادشي افيك 0 درهم دو بلوس ما كتزاد عليك حتى شي فري. دونك هذا بالنسبه للكريدي. الا بغيتي اون سيمولاسيون صيفط لينا غير نمره التليفون والايميل ديالك وغادي نصيفطوا لك لو ديتاي على حسب لا فينيسيون اللي غادي تبغي. الوغ بالنسبه لهنا والحسن نخلي لنا التليفون. الوغ هنا عندنا merci beaucoup pour les gens اللي خلونا نيميرو تليفون. on va vous rappeler le plus tôt possible باش نجاوبوا لكم على كاع التساؤلات ديالكم. الوغ عندي هنايا سي حموده ناصري كيسولني على واش ديازل. الوغ وي سي اون 1 litre 6 TDI donc c'est une diesel, c'est une boîte manuelle à 5 rapports qui développe 95 chevaux donc 95 د الخيل. Alors c'est Houssine qui dit que Kamiq c'est entre Kodiaq et Karoq. Alors c'est Houssine, le Kamiq c'est un crossover. Ouais, il est plus petit que le Karoq, qui est bien entendu plus petit que le Kodiaq. Donc le crossover il est plus petit que le Karoq et bien entendu donc plus petit que le Kodiaq. Alors
عندي هنايا سي انس كيسولنا على سكالا. سي انس الله يخليك خلي لينا غير لي كوردوني ديالك باش نتصلوا بك على قبل لا سكالا، ولا في لاباج فيسبوك غتلقى لو لايف سبيسيال سكالا اللي كنهضر على كاع لي زوبسيون وكاع لي بري واللي خصك بالنسبه لا سكالا. سينو خلينا نيميرو تليفون نعيطوا لك نعطيوك لو ديتاي. الوغ سي مسرجي كيعاود يسولني واش عندكم كريدي مع بيان سور لي كريدي افيك دي زورغانيزم دو كريدي. Les organismes de crédit اللي on est conventionné avec eux باش كناخذوا ان طو لي تري بريفيرونسيال باش كتجي تضرب الحساب ديالك. لو كو جلوبال il est vraiment très intéressant. دونك n'hésitez pas تخليو لي كوردوني ديالكم باش نعطيوكم لو ديتاي ديال لو كريدي على حساب لا فينيسيون اللي غادي تبغيها سي مسرجي. الوغ سي عماد كيقول لي واش كاينين دي بروموسيون. الوغ وي سي عماد كاينين دي بروموسيون اكطويل، وهادشي منين بدا الحجر الصحي حنا طول طون on était en promotion et jusqu'à maintenant on est toujours en promotion. Et bien sûr بالنسبه ليا كنتي كتسولني على لو كاميك لا ريميز كتمشي حتى ل 10000 درهم دو ريميز، واخا سي ان نوفو موديل اي سي ان بري دو لونسمون، ولكن كوميم عندنا اون ريميز كتمشي حتى ل 10000 درهم. اي لو كاميك غنعطيكم لو بري باسكو هنا شفت بزاف الناس كيسولونا على الثمن. الوغ بالنسبه للثمن كيف ما قلت لكم il est en promotion, une promotion exceptionnelle avec une remise de 10000 dirhams. كتبقى لا كاميك لونطري كام كتبدا ب 23 مليون. دونك هذا الثمن افيك بروموسيون كتبدا ب 23 مليون. دونك هذا بالنسبه للثمن. الوغ سي خالد كيسولني واش عندكم كريدي بدون تسبيق. الوغ وي سي خالد الا بغيتي كريدي سون ابور كاين حتى هو، خلي لينا غير لي كوردوني باش نعطيوك لا سيمولاسيون. ممكن اي حاجه ممكن لو كليون هو اللي كيختار بالنسبه لو كريدي، حيت هو كيشوف على حساب شنو مناسبه هو. سي حنا اون امبوز ريان دو تو، سي لو كليون هو اللي كيختار لو كريدي ديالو، حنا كنعطيو غير لي سيمولاسيون و سي لو كليون كيشوازي. الوغ سي رضوان نعاود نجاوب بالنسبه للثمن كيسولني على الثمن. سي رضوان الثمن بالنسبه لو كاميك افيك اون ريميز دو 10000 درهم كتبقى الثمن ديالو ب 23 مليون. دونك 230000 درهم لو بري ديال لو كاميك. الوغ بالنسبه للناس اللي كيسولني على لي فري ديماتريكولاسيون، لي فري ديماتريكولاسيون 4604 4604 درهم. وبالنسبه للناس اللي غادي يبغيو الثمن ديال لي فري ديال لا بانتور ميتاليزي دونك صباغه حتى هي ب 4000 درهم. دونك 4604 بالنسبه لي فري ديماتريكولاسيون و 4000 درهم بالنسبه لا بانتور ميتاليزي. الوغ دونك نشوفوا هنايا دوطخ كيسيون. مرحبا سي مسرجي على الراس والعين، مرحبا بك. الوغ محمد الرحيل كيسولنا شحال التسبيق. الوغ محمد الرحيل غنعاود نجاوبكم على هذا السؤال. بالنسبه للتسبيق سي لو كليون اللي كيختار التسبيق، حنا اون امبوز ريان دو تو، سي لو كليون اللي كيختار التسبيق ديالو، هو اللي كيقول لنا شحال بغى يسبق وشحال لا ديوري اللي غادي يبغي. حنا ما اون امبوز با والو، حتى شي حاجه ما امبوزيوها عليكم. نتوما تقولوا لنا اش من فينيسيون بغيتي واش من موديل بغيتي، وحنا غادي نصاوبوا لكم لا سيمولاسيون دو كريدي. هاد لو كريدي كيف ما ديما كنقولوا لكم سان كريدي بيرسوناليزابل على حساب كل واحد وعلى حساب كل واحد وشنو غادي يبغي يدير في لو كريدي. دونك هادو بالنسبه لي بروموسيون اكطويل. دونك هنا سي علي كيسولني على لا بوات اوتوماتيك. الوغ سي علي بالنسبه لو ستوك اللي جانا اكطويلمون سي دي بوات مانويل. دونك لي 3 فينيسيون اللي دخلوا سي دي بوات مانويل. لو جور اللي يدخل عندنا ان ستوك اون بوات اوتوماتيك بيان سور اون با كومونيكي لا دوسو، غادي نعلموكم وغادي نقولوا لكم بان لا بوات اوتوماتيك دخلت لو كاميك دخل اون بوات اوتوماتيك، مي بور لانستون عندنا كو دي بوات مانويل اون 3 فينيسيون. الوغ بالنسبه لهنا عندي سي اسماعيل كيسولنا على لو كودجاك. سي اسماعيل خلي لنا غير لي كوردوني ديالك نتصلوا بك باش نعطيوكم المعلومات على لو كودجاك، ولا في لاباج فيسبوك غادي تلقى كاع لي زانفورماسيون على لي لايف على لو كودجاك درناهم في لي لايف لي ديرنيير سيمين. غتلقى لو ديتاي في كاع لي فينيسيون. اون ا دي لايف، انا بوكو دو لايف بور لو كودجاك، دونك n'hésitez pas à aller les regarder. Alors, je crois que j'ai fait le tour. Les questions, c'est les mêmes. Je pense que nous faut la voiture. Donc, c'est la finition style. Il y a l'intermédiaire. Il y a l'ostania. Il y a l'élégance. Il y a l'édition sport. Donc, la finition style. كما كتشوفوا معنا لا كولور سي لا بروميير فوا لي اون فا ريسيفوار سو فير سميتو فير غالي. اول مره اللي غادي نتوصلوا بهذا لو فير في لا مارك سكودا. il représente bien la marque parce que c'est le même la même couleur ديال لو لوغو سكودا.
Alors كيف ما غادي تشوفوا معنا عندنا لي فو دو جور LED. Donc des jantes en aluminium 16 pouces. توجور عاوتاني هاد لي جونط الشكل ديالهم جديد، اول مره غيدخلوا عندنا هاد الشكل ديال لا مارك ديال لي جونط في لا مارك سكودا. سي دي جونط 16 بوس اون الومنيوم. بالنسبه لهاد لا فينيسيون غادي تلقاو لو ديماراج سون كلي اي اوسي لوفرتور دي بورت هما سون كلي. il suffit juste d'avoir la clé معكم à portée de main. دونك نخليكم تشوفوا اوسي لو كروماج اللي عندنا في les vitres aussi et bien sûr les barres de ton. Donc نتفضلوا نشوفوا les options intérieures. كيف ما كتشوفوا معايا ليسباس اللي ديما كنقولوا نهضروا عليكم عليه، لا كاليتي ديال لي ماتيريو، لا كولور اللي هنايا عندنا ان انتيريور بور كاسي داك لو كوتي صابغ. دونك عندنا غتلقاو ليكران تاكتيل دونك غران فورما كولور. بيان سور غتلقاو فيه لا راديو، غادي تلقاو ميديا تو سكي يو اس بي و كارت اس دي. غادي تلقاو aussi le Bluetooth. Bien sûr le Smart Link il est aussi activé sur cette finition. عندكم la clim qui est automatique bison, c'est-à-dire le conducteur يختار la température les bras ou le passager يختار la température les bras. Le volant عندنا volant en cuir multifonction كنتحكموا في لا راديو، نتحكموا في كاع داكشي اللي غادي نبغيو، مثلا التليفون نجاوبوا على التليفون. عندنا لو ريغولاتور دو فيتاس، عندنا l'allumage automatique des feux مع détecteur de pluie. Bien sûr les vitres بربعة بيهم électriques، les 4 vitres électriques. كيف ما قلت لكم عندنا deux ports USB، le démarrage sans clé donc كيف ما وريتكم. Bien sûr porte lunettes et miroir de courtoisie passager et conducteur. دونك كيف ما كتشوفوا معايا هنا لا كاليتي ديال لي ماتيريو. هنا بالنسبه لا سيرغي عندنا تيسو الكونتارا. دونك حنا غادي تشوف عندنا اوسي لا باتاغون ورانجمون هنايا في لا كودوار. دونك تفضلوا معايا نوريكم ليسباس افير. الوغ كيف ما كتشوفوا هنايا ديما عندنا ليسباس كو سو سوا في لي جونو ولا لا غارد دو توا. دونك ديما عندنا ليسباس. بيان سور عندنا لا كليم بور لي باساجي اريير، عندنا دو بور يو اس بي دونك دو بور يو اس بي بور لي باساجي اريير اي ليزوفيكس باردون ديال لي سيج بيبي. اي بيان سور 3 ابوي تيت افيك ان اكودوار بورت غوبلي بالنسبه الا كانوا عندنا غير دو بيرسون اللي في لا فواتور. دونك كي تشوفوا معايا ليسباس اتساع موجود. كيف ما قلت لكم هاد لا فينيسيون فيها حتى هي لا كاميرا دو ريكول. دونك دابا غادي نخليكم تشوفوا لو ديزاين اريير اي اوسي نحل لكم لو كوفر باش تشوفوا لو فوليوم ديال لو كوفر اللي فهاد لو كاميك فيه 400 لتر دونك 400 لتر بالنسبه لو فوليوم دو كوفر ديال لو كاميك. ما نساوش بان ديما لي بانكيت اريير سون راباتابل ان تير دو تير باردون. الا احتاجينا بلوس ديسباس نقدروا نهبطوا لي سيج. دونك ديما عندنا لي اسباس دو رانجمون، لي كروشي شوبينغ، لا بريز 12 فولت، لا لامب اللي كنعطيوها على ليفريزون بيان سور، او لو كلو دو سكور افيك كاع لي زوتي ديالو. بيان سور هادشي كامل راه غادي نلقاو اوسي لي سيستيم دو سيكوريتي اللي كنهضر لكم ديما عليهم، لي زيربات اوسي. دونك مرحبا بكم عندنا في لا مارك سكودا. جيسبر نكون جاوبت على كاع التساؤلات ديالكم، جاوبت على توت لي كيسيون. اللي ما جاوبتش عليه خلي لنا غير لي كوردوني باش نتصلوا بهم. دونك ليكيب كوميرسيال اللي ديسپونيبل و اللي فورمي بور ريبوندر ا سو جونر دو كيسيون. دونك مرحبا بكم. وبيان سور ما نساوش راه كاع لي ميزور سانيتير موجودين. دونك ديما لو بور دو ماسك، لي جيل انتي بكتيريان ا ديسبوزيسيون دو تو الموند، لا بريز دو لا تمبيراتور في الباب. دونك كاع لي سيستيم دو سيكوريتي اي سون بريز. ومرحبا بكم عندنا في لا مارك سكودا و ا تري بيانتو.